دي. ايوا زيد هنا شويه، زيد شويه هنا. واو، شحال زوينين. انسان دابا فاش كيشد التقاعد كيدور العالم ديالنا، تيبدا يدور عا في دارو، سدوا الروبيني، سدوا الشرجم، سدوا الباب، وهو اللي دخل الطواليت ما يسدش الباب. شنو هذا؟ الانسان فاش كيشد التقاعد كيكتشف العالم هذا ديالنا، يلاه كيبدا يكتشف العائله ديالو. انت دا ولد حسان والله الا كبر، تا بنت فاطمه والله الا كبرت، تا دي رقيه، رقيه راه مرتك، تا هي كبرت. وكيش التقاعد كيشد الركنه في الدار وتيبدا يخندش في الاذاعات. واحد شويه كيتمسحوا ليه كاملين، تيلوح ليه المنطق، تيجي ولدو يهز ال télécommande يقول ليه ها خسرتيها. وفي البيت زاد شي دري يقول لهم وسميو على سمية جدو الخادير. الخادير راه مرتاح في قبره، كيخلي خادير معذب حياته كامله. والواعره هي الكذوب. الكذوب بعدا يعطيه السلطه فين ما يكون في شي مجمع يبدا يعرف ركبته. هادي راه مع l'Indochine، هادي مع الالمان. تينقز ولدو تيقول هذيك راه عضاك الكلبه، تيقول هي عضاتني الكلبه ولكن في الالمان. لا راه عضاتك الكلبه في الدرب. قال لا راه عضاتك الكلبه في الدرب، هي عضاتني في الدرب ولكن مولاها الماني. وشي قاموس تيكون عند الناس الكبار، عرفتي بحال قلت عندهم واحد القاموس ديال الكلمات ديالهم بوحدهم. تنكون مثلا في شي عراضه كنبدا نسمع دوك الناس الكبار تيقول ليه ونقر الحاج نقر وجر جر جر من عندك اش غيجر كتاكلوا في القنانب. وتيقول لك السيمانه قتلت فيها واحد 30,000 ريال وجاي العيد الكبير والوقت ميته والحساب راه يعطيه قتله. وضروري يكون عنده ذاك ال carnet الخضر تيكون دايرو في الجيب ديال القميجه، ولا بغى يتقدى كيجيب مع داك الشيء بالحساب مكتوب. او تيبدا معاه سير سي احمد 2 كيلو سكر، 3 بواكي زبده، خنشه ديال الطحين، حسب جمع الحساب، ها راه دابا 2 دراهم هاك 400، اعطيني حتى دابا 1000، هاك خذ درهم، اعطيني دابا 100 درهم عطيتك في الاول، صافي الحساب هو هذاك، الحساب هو هذاك. رجع رزقو رجع الصرف، والاخر مشات على عينو ضبابه. وراه ما عندهمش مع الماكله ديال الزنقه، ولكن الا جابوا ولادو شي بيتزا يبدا يتمضغ. وشحال شريتوها؟ تقول 600 بزاف، كون خديتوها شي الحيمات كون درتو نصبتو على شي طاجين كان خير من البيتزا. هذا اللي هضر معاكم راه واكل جوج بيتزات بكراطنهم عاد قال هاد الهضره. وراه واخا يحيد ليه. وراه واخا يحيد ليه الطبيب الملحه واللحم تيقول لك ترى كاينه موت وحده. عايش هاد الفراش يبدا يقول يا ربي لا ما تعطينا شي فرصه، عطاك فرصه زاق البيلانتي. والواعره هي دابا هاد النوع هذا تيكون شويه معيق في الماكله، تيقول لك ضربنا 3 كيلو côtelettes ورابعه كبده وزدنا على كيلو dinde، انت خو راك وليتي دراكولا ماشي بنادم. وتيكون جالس مع لي مبيعه تاكلو شي حبه، راه شي كاس ديال الماء، جيت نقلب لقيتو شارب كاينه ديال منع الحمل. لهذا كناشدوا الناس ديال الفارماسيانات عافاكم هذيك النصيحه كتبوا فيها يترك بعيدا عن الاطفال وكبار السن. واعره. انا راه تبداو تشطحوا نبدا نشطح معاكم. والواعره هي فاش الواعره هي الناس الكبار فاش يكبروا تيولوا عندهم شي اصوات غريبه، ياك متفقين معايا؟ عرفتي بحال دابا انا تنكون واقف تيعيط ليا الوالد، ويوسف تعالى وليدي مسد ليا ظهري هنا وبغيتك تطردق ليا واحد العضله هنا، او تيبدا تم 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 او تراك وليتي دي. الواعره شناهي؟ هي النوضه ديالو. تلاحظوا معايا لاش كتشبه، تيكون جالس حتى كيتقعد من بلاصتو هنا ضروري يقول اوه العاليه، ماشي بحال نبتة الفاصوليا. تيقول لك المثال خدمة صغري على كبري. تيكون صغير تيخدم ما تينعش تيدير الفلوس، تيكبر ما تيبقاش ينعس وما تيبقاش خدام. فينا هما الفلوس؟ خسرهم على قلة نعاس اللي ما نعش. وكاين واحد النوع من الناس الكبار كتجي ديك المراهقة المتاخره، تيملط اللحية وتيضرب واحد الحطه ديال الله يحسن العوان، كيدخل الواتساب يبدا يفرق في الاوديوات. السلام فتيحه، كي دايرة؟ لاباس؟ وصيفط صيفط هذيك شي تصويره واقفة نشوف la taille، ناخذ لك شي كسوه. وتي شي نهضر معاك تقول لي le charge، حبيتك عيام سمع تهضري، وانا اللي نهضر معاك ونعيط لك من واتساب ديالك، عمرك عيطتي من واتساب ديالك. وشوف يا تي داك تيجي راه غنكونوا في الجرده اللي حدا station، جي راه كاين الكاسيط، كاين النشاط، شعيب مول الكاميو، كونوا صحاب الحال غيجمعوكم كاملين. والواعره هي راه شتي داكشي بالنسبة للوراق تيكون عندهم مقدسين. مثلا طلبوا على الحالة المدنية يعطيك فوتوكوبي، ولادو ما تايقش فيهم، وطلبوا على كلوه ديالو وما طلبوش على ال titre ديال الدار. وعرفتي هذوك الوراق ديال الدار تيبقى يغبر فيهم يغبر حتى كينسى هو النيت فين حطهم. نهار تسولوا على الورث يقول لك ما بغيتش نفرق باش ما نوضش الصداع، تيموت تيخلي وراه وجع التراب جزء ثاني. والواعره ها هو على فراش الموت تيبغي يتسامح مع صحابو، تيقول لهم عيطوا لي كاع المعطي نتسامح معاه، والمعطي راه مادي ليه الارض والمراة والدار، ولا ما سمح لينا السي المعطي نسامح الله يعاونك. المعطي مشى، عيطوا لي التهامي نتسامح معاه، واللي تسامح معاه تيموت وتيبقى هو عايش في الحياة. والواعره هي الناس الكبار دابا فاش تيكبر كاين جوج الانواع، كاين اللي تيرتاح وكاين اللي كيختار انه يدير شي مشروع. والفكرة الوحيدة اللي عندهم هي مواد تنظيف جافيل سانيكروا. واخا يدير هذا المحل ما تيحل حتى العصر، ومع تيحل تيأذن العصر تيدير ديك العصا على الباب وكيمشي ما يجي حتى لورا العشاء. واللي ما تيبغيش يتفهم ليا جايب السلعة ديال الدراري الصغار الحلوى وجايب السقاطه، ومن يجيو عندو يجري عليهم لمن غيبيع الله اعلم. وإلا باع لهم كره، لا باع لهم كره وبداو يلعبوا حداه تيشرق عليهم. لهذا انا تنقول لكم انا راه غادي نكبر، انا غادي ندوز من هذه المراحل كاملة وغيكون عندي حانوت وغيجيو الدراري الصغار يلعبوا بالكرة حدايا وغنشرق عليهم، يمشي يقرا يراجع كنانشو. شكرا.